ينبغي أن تعرفوا شيئا أن هناك معايير لقبول الطلاب. أولا هناك وضعوا الأشياء التي وضع أنه أولا كل دولة لها تقريبا حصة، مثلا قسموها إلى 4 مجموعات. مثلا النيجر، دولة النيجر عندها تقريبا نسبة 30%، هذا حصة رسمية. ثم هناك الدول الفرنكوفونية ما اسم الأعضاء عندهم 40% الدول. بعد ذلك هناك ما يسمى دول غير الأعضاء، دول الأخرى عندها تقريبا 20. ثم بعد ذلك هناك دولة عندها تقريبا 10 دول الأنجلوفونية، وهذا الذي يتعب كثير. إذا تقريبا نحن ثابت دائما حسب مستوى الطلاب، حسب الدرجات. ثم نراعي أيضا داخل هذا نراعي أيضا هذا الترتيب، أي أنه تقريبا حصة كل مجموعة، كل مجموعة، مثلا مجموعة النيجر والدول الفرنكوفونية ثم الدول الأنجلوفونية وما إلى. إذن كل دولة نحن نراعي هذا الترتيب أول حسب الدرجات. الآن